بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا عليم علمني، يا عليم علمني، يا عليم علمني. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا عليم علمني، يا عليم علمني، يا عليم علمني. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا عليم علمني، يا عليم علمني، يا عليم علمني. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا عليم علمني، يا عليم علمني، يا عليم علمني. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا عليم علمني، يا عليم علمني، يا عليم علمني. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا عليم علمني، يا عليم علمني، يا عليم علمني. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا عليم علمني، يا عليم علمني، يا عليم علمني. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا عليم علمني، يا عليم علمني، يا عليم علمني. سبحانك لا علم لنا
إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا عليم علمني، يا عليم علمني، يا عليم علمني. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا عليم علمني، يا عليم علمني، يا عليم علمني. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا عليم علمني، يا عليم علمني، يا عليم علمني. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا عليم علمني، يا عليم علمني، يا عليم علمني. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا عليم علمني، يا عليم علمني، يا عليم علمني. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا عليم علمني، يا عليم علمني، يا عليم علمني. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا عليم علمني، يا عليم علمني، يا عليم علمني. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا عليم علمني، يا عليم علمني، يا عليم علمني. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت
أنت العليم الحكيم. يا عليم علمني، يا عليم علمني، يا عليم علمني. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا عليم علمني، يا عليم علمني، يا عليم علمني.